يلا الناس تقرب، يلا الناس تقرب، فيقوا معانا. يا الناس تقرب، فيقوا. واش تعرفوني بناتكم؟ كيفاش دايرين؟ لاباس عليكم؟ يا رب تكونوا بألف خير نتوما واسرتكم الكريمه وجميع المتتبعات معايا في قناه سيد الحبيب الجعفري. اليوم انا معكم في هذا الفيديو. نزلته في هذا الصباح هذا اليوم من بعد غياب كان طويل شويه لانني كنت مريضه، وهذا السبب خلاني ما نزلت والو. وما نساوش كذلك هاد كورونا حتى هي دارت لينا شويه الخمول، ولينا الدار والخوف والخروج والدخول. عندنا هاد اللي نزلت لكم اليوم هاد الفيديو واحد الخريجه خرجنا في نهار الحد الطبيعه. كنتمنى هاد الطبيعه تعجبكم وتنال رضاكم. محتاجين ليها والله العظيم، محتاجين الخروج، محتاجين للطبيعه، محتاجين نحيدوا الكمامه ونشموا شويه الهواء الصافي، الهواء الطلق. ما سخيتش بكم البنات وغادي نقول لكم بسلامه، ونخليكم مع هاد الطبيعه غزاله. تخضروا عينكم، والطبيعه راه مزيانه للعينين، اللي عنده شي شويه العينين هي رياضه للعينين ومزيانه للتنفس. وغادي نخليكم مع هذا الفيديو، وكنتمنى لكم نهار زوين. كنت